سلام البنات، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. ان شاء الله الفيديو هذا يلقاكم في خير ان شاء الله يا ربي. كيما تشوفون جبت لكم القضيان تاع deuxième quinzaine تاع مي و les prix هاو قدامكم. انا ما قضيتش حاجة كبيرة والله المستعان، يعني الشي راهو غالي غالي غالي. ما فنشري كاين نوعية تاع العدس ولوبيا ارخص شوية تاع 27000 هكا، والله لقيتهم le même prix تاع غاريدو. مالا شريت غاريدو وخلاص، باه ما تقولوش شريتي غالي، لا كلهم عادوا غاليين حتى من رخاص غلاو. المهم ان شاء الله يا ربي تكونوا في خير وعلى خير. ولأول مرة تشوف قناتي نقول لك حبيبتي، لأول مرة تشوف الفيديو نقول لك حبيبتي اشتركي وفعلي الجرس ليصلك جديدي. هنا هاي الملوخية هذه نعتها لكم، والله لكن لقيتوها غير شريوها، البسكرية اسمها، اي مش باينة راني قاعدة نعتلكم soit ال prix soit في ال goût، راهي روعة. شريت منها 7 parce que انا supérette بعيدة عليا شوية، الحوانت اللي بحدايا ما فيهاش la qualité هادي. كاينه تاع تونس هذيك الدواقه ولا الفواحه ولا المهم كاينين كل غير هادي ما كانش، وليت شريت منها 7 باه ما نضلش كي نسحق نلقى يعني. وهنا شريت زوز اوسكار نكمل بهم الشهر بربي ان شاء الله. ونوفا نوفا والله ربي يهديهم برك. شفتوا la boîte هادي نص تلقاها ما تلقاهاش معمره، نوفا علاه. وهدية واحدة خير، واحدة شريتها لولدي sauce barbecue، والاخرى goût gruyère لبنتي، هو يحبوا الحوايج هادي، ما عنديش حاجة. وهذه نسكافيه دي اول مرة نشريها لي، لا ما نشري يعني نسكافيه بصح مش en poudre كيما هكا مكتوبة كريمة، نسكافيه جولد كريمة، وتلقاها بودر خلاه رطبه. مالفا نشراها هاي اللي عندي مازالت ما فضتش كعب يعني تلقاوها، كنت نجربها لكن ملاحة نقول لكم. هاي مكتوبة كريمة، والاخرى تاعي اللي ما فنشراها هاي حبوب يعني عادي. voilà هي صح غالية حارة بصح استحقاقي لازم نشري لي انا يعني نفرح روحي شوية. وهنايا وش بقى ال confiture هدايا راني حاطت لكم ال prix، لازم هذاك ما لازم في الدار كل شهر لازم يكون نشري هذا. هذه طماطم او لا مش طماطم، هريسه دي اسمها هروس، اول مرة نشريها هذه ما نكذبش عليكم شريتها خطاكش ال prix تاعها هابط على الاخرين اللي مالفه نشراها ب20,000 تاع كاب ولات ب24، ولا علاه قلت نجرب هذه وخلاص. كيف كيف اللي قلت لكم هذه تانا طماطم مكان قلت لكم يعني ما مش حاجة، كيف كيف شريت عجل ال prix تاعها نقص قد ما نقدر، لا غالب لا غالب كي الطماطم مش لازم نديرها في كلش ومش لازم نطيب بها يعني ديما. voilà عندي طماطم كعب وخلاص. voilà وش الاخر يا ربي، السكر ال prix تاعو هو هو ان شاء الله ما يزيدش برك. شريت 3 نكمل بهم الشهر parce que ندير بهم كش ما غاطو حاجة، parce que للقهوة انا ندير سكر تاع morceau تاع الكعب يعني سكر حجار. voilà واقتصادي صح غالي شوية على هذا بصح هو اقتصادي على هذا. voilà وش الاخر يا ربي. تعرفوا الفيديو هذا صورته وعنده 2 ولا 3 jours وهو واجد، باه غير نعمل له مونتاج نعمل الصوت برك نهضر فيه، والله هذا وين كتب ربي. هدايا confiture de figues ب20,000، هادي تاع الكرطوس ب20,000، ولا même marque les fruits الاخرين ب17,000. شريت les goûts الاخرين شريتهم الكل، يعني اللي لقيتهم الكل les marques يعني الانواع تاع الفواكه كل شريتها، غير تاع les figues هو ب20,000 بصح الاخرين الكل 17,000. نقول لكم علاه شريتهم الكل، اللي طلعت تقولي في ال commentaire. شريت عجل بلارات هادو عجبوني ملاح والله غير يهبلوا. ولي نشريها فارغة ب15,000 نشري ال confiture وخلاص. تقولوا لي علاش شريت هذاك، والله شريتهم عجل بلارات. منها الدراري ولادي ياكلوا منها. وهذا كيما شفتوا كنت ديما نحوس عليه ما نلقاهش. القضية هذه شريها من ديما نشري من فيفا مول اللي في عنابه ما يعرفوه. هذا ايا كلين يشكروا فيه الكل. comme انا عندي صالون شوية بيج، كاش ما tache ولا حاجة، ولا نضل غير نعيط على الدراري ولادي باه ما يضلوش يخمجوا. قلت ديما كي نشوف la publicité تاعو نقول نشريه. من نروح فيفا مول ما كانوش. المرة هذه كيما شفتوا لصقت فيه، قلت je m'en fous، نجيب ونشريه مهما يكون السومه تاعو نشريه. وهادم اكرمكم الله les sacs de poubelle باينين، وكلش حطيت ال prix تاعو يعني. وهذا l'orage تاع désodorisant يعني. شريت هذاك الصغير مرة ما عجبنيش، ما قلت نجرب هذا الكبير، يشكروا فيه l'orage ما نعرف. تاع الخزامه يكون مليح، اي حاجة تاع الخزامه تكون مليحة. وهذا هذا يا ولازم دركا مع الوشواشه واش نقول لكم، راهي بدات. واش نقول لكم، هي تضرب انا نضرب، هي تقرص وانا نضرب وهي تقرص، والله ما تخاف. وهذا صابون savon Marseille يعني 18,000، 4 ب18,000 عادي يعني، نغسلو بيه وجهنا ونعومو بيه. voilà فيه ريحه مليحة وكلش ويحكم. هادوما تاع الطواليت اكرمكم الله، désodorisants يعني تاع طواليت معروفين تاع stick. voilà انا كنت بكري نكرهها مادام الريحة تاعهم نكرهها، mais درك عدت ça va، عدت نتقبلها شوية. وشريت وحده ناخته ناريتا، حتى انا حرت ناخته ب20,000 ناريتا. voilà ما نحبش نهضر ياسر باه ما نكسر لكمش راسكم. وهادوما حنخبيهم في بيت الخزين، الوحدة ب6000 promotion، 3 ب18,000. هادي القضية كل جاتني بواحد 500,000 هكاكا. والله العبد يقول ربي يقدر الخير، الدنيا باقية وتغلى، وش نقولوا ربي يقدر الخير وخلاص. ان شاء الله الفيديو تاع اليوم كان يعني نال استحسانكم. اللي عجبها الفيديو مازالت ما اشتركتش نقولك حبيبتي اشتركي وفعلي الجرس ليصلك جديدي. وحباباتي ما تنسونيش في les commentaires وفي les likes حبيباتي، راهو ال like هو اللي يطلع الفيديو. ونقول لكم حبيباتي نتلاقاو في فيديو اخر ان شاء الله. فيديو الجاي هو يعني القضية اللي قضيتها لبيت الخزين. ونتلاقاو ان شاء الله في الفيديو القادم ان شاء الله. ما تنسونيش بال j'aime كما قلت لكم، ونخليكم على خير ان شاء الله. سلام.